قصيدة يا غربة الروح للشاعر بدر شاكر السياب. يا غربة الروح في دنيا من الحجر والثلج والقار والفولاذ والضجر، يا غربة الروح لا شمس فأأتلق فيها ولا أفق يطير فيه خيالي ساعة السحر، نار تضيء الخواء البرد تحترق فيها المسافات تدنيني بلا سفر، من نخل جيكور أجني داني الثمر، نار بلا سمر إلا أحاديث من ماضية تندفق كأنهن حفيف منه أخيلة في السمع باقية تبكي بلا شجر. يا غربة الروح في دنيا من الحجر مسدودة كل آفاقي بأبنية سود، وكانت سمائي يلهث البصر في شطها مثل طير هده السفر، النهر والشفق يميل فيه شراع يرجف الألق في خفقه وهو يحثو كلما ارتعش، دنيا فوانيس في الشطين تحترق فراشة بعد أخرى تنشر الغبش فوق الجناحين حتى يلهث النظر. الحب كان انخطاف الروح ناجاها، روح سواها له من لمسة بيدي ذخيرة من كنوز دون ما عددي. الحب ليس انسحاقا في رحى جسدي ولا عشاء وخمرا من حمياها، تلتف ساق بساق وهي خادرة تحت الموائد تخفي نشوة البشر عن نشوة الله من همس ومن سمر في خيمة القمر. يا غربة الروح لا روح فتهواها، لولا الخيالات من ماضي تنسرب كأنها النوم مغسولا به التعب، لم يترك الضجر مني ابتساما لزوج سوف ألقاها، إن عدت من غربة المنفى هو السحر والحلم كالطل مبتلا به الزهر، يمس جفنين من نور وينسكب في الروح أفرحها حينا وأشجاها، تسللت طاقتي للباب تقترب من وعيها وهو يغفو ثم تنسحب، ونشر الحلم أستارا فأخفاها ورف جفناها حتى كأن يدي إذ تطرق الباب مست منهما واها، من دق بابي أهذا أنت يا كبدي، وذاب في قبلتي ما خلف السهر في عينها من نعاس فهي تزدهر كوردة فتحت للفجر عيناها.